إلى فقرتنا الثقافية. طبعا سنبدأها بالحدث أين تداولت صبيحة هذا اليوم أو تداول رواد التواصل الاجتماعي خبر وفاة مغني الراي الشاب نذير إثر الحريق الذي شب صبيحة أمس في الملهى الليلي أزير بزرالدة. الخبر الذي جعل العديد من متتبعي الفنان يتأسفون لسماعه مستفسرين في ذات الوقت عن صحة الخبر من عدمه، إلا أن المغني المعني بالأمر مغني الراي الشاب نذير. نذير، مساء الخير. ازيك يا عشير؟ اهلا وسهلا بك نذير. ما تكثرليش باللغه. نعم، طيب نذير، كنا سمعنا انه ربما سمعت بالحادث اللي صار صبيحة امس في احدى الملاهي الليلية في ازير. قالوا باللي، نعم، قالوا الكثير من الفنانين انهم راحوا ضحية هذا الحريق. الله يرحمهم، الله يرحمهم. وغاضونا بزاف خويا. نعم، وقالوا انه من بين الضحايا كان شاب نذير، ولكن ربما الحقيقة كان الشيخ نذير وليس شاب نذير، لهذا اتصلنا بك حتى نؤكد المعلومة. تفضل نذير. الله يحفظك خويا. Bon خويا، احنا والله رانا الحمد لله، زعما الحمد لله يا ربي، غير على الصحة وصافي. وانا لهاد الناس اللي ماتوا خويا نطلب لهم بالرحمه، وغاضونا بزاف بزاف. كما صرات لهم اليوم تنجم تصرالنا لينا حنا ثاني، وكانوا خوتنا وحبابنا وعزاز علينا. Déjà واحد فيهم الياس كان معايا، ما عنده صافي سنة كان معايا في وهران. وتعشينا في رحبه وقهوينا في رحبه، واجل اجل اجل تاع ربي اللي حاجة تاع ربي خويا، مكتوب تاع الله واللي كتب لنا ربي نلحقوها. وندعي لهم بالرحمة بزاف بزاف، وربي يرحمهم ويرحم كاع اللي ماتوا ويرحمهم، وغاضونا بزاف بزاف، parce que les artistes انا نكيفهم comme artiste وتحس بهم، وش نقول خويا. نذير، شحال من فنان يعني راح ضحية هذا الحريق؟ Normalement قالوا 4 personnes، 4 personnes صافي. كان فيها pianiste وواحد deux chanteurs و le serveuse. كان الشيخ نادر تاعنا مسكين والياس وذاك pianiste و serveuse. نعم، طيب، الشيخ نادر هو فنان راي كذلك، مغني راي، يعني ربما الجمهور كثرت ما يعرفوش الشيخ نادر، عن بالهم انه انت اللي توفيت يعني بعد الشر عليك. هو مسكين artiste كيفنا ثاني، غني كيفنا normal. والياس ثاني غني كيفنا. يا خويا ما رانيش قادر نهضر والله، عبد الرزاق خويا، ما غير ما choqué، والله من choqué. نعم، للاسف هذا هو القدر، ربما اجلهم انتهى. على بالي خويا، اجل كتب لنا ربي نلحقوها خويا، وقال لك كل نفس ذائقة الموت خويا. فعلا فعلا. اذا اللي دار هذا الشيء والله ربي ما يسمح، لا لا لا، ما يسمح لا عبد لا ربي. الله يصبر والديهم ان شاء الله. بحول الله. نعم، نادر، يعطيك الصحة على هذه المداخلة والحمد لله على سلامتك. بارك الله فيك خويا، وماذا بينا الناس قاعد لهم بالرحمة، وماشي زعما كان والله شفت واحد les commentaires هكا فيسبوك، شفنا واحد الصوالح باللي يعايروا فيهم وما ماتوا وراهم يعايروا فيهم. Bon بالك ça dépend، هذا المسكين اللي مات تلقاه خير، خير من اللي راه في الجامع. نعم، شكرا نادر على هذه التفاصيل، شكرا لك.